مساء الخير ديبو. أهلين سيف، 100 أهلين. شو الظاهر سكروا باب الحارة؟ سكر ديبو. مري سيف، قل لي اني تعلمت. شلون؟ قل لي اني تعلمت كار الحلاقة. مشان الله ديبو. ليش بقى؟ بس قل لي. ماشي الحال أخي، أنت تعلمت. هيك بدي إياك يا ديبو، هلأ فرحتني. ليش خايف؟ باطل. لكن ليش هيك بدك يعني أقول لك؟ عم فكر روح لحارتي، حاجتني هون كل هالمدة. ترى مو رايح خوف، لا، بس اشتقت لهم، اشتقت لكل شي ناس بالحارة. وقبل ما يصير هالمشكل لازم اشوفهم كلهم، لازم اشوفهم وخبرهم اني صرت حلاق وتعلمت الكار من اول لاخر. غلط الحكي ديبو، تعلمته كله انا. ايه تعلمت، لكن شو بدي اقول لك سيف؟ انت ليش بدك تترك الحارة؟ بيني وبينك يا ديبو، ما بدي يصير هالمشكلة بالحارة. ما بدي غلبكم، ما بدي غلبكم وحطكم بشغلات ما لكم فيها. حاجتكم تحملتوني كل هالمدة. لا لك سيف، انت صار لك اخوة هون والحارة حارتك. لا يا ديبو، الواحد بحارته غير شكل. أنا غريب هون، أنا غريب هون، مالي حدا. والله مو خايف منهم، بأشكرشهم واحد واحد، بس زعلان، زعلان من الغربة. بالما إذا بدت موت بحارتي. هي حارتي لك ديبو، حارتي. لا لك سيف، عيب على الرجال تبكي. أنا بعجبك ديبو، أنا بعجبك وعندي ذوق وبفهم، بس ما راح اخلي حدا بهالحاره يتعالق معهم مشاني، خصوصا الا محمود انتتر وما عاد شاف قدامه. على كل حال الزعيم بعت جماعه يحوصوا حواليهم ليكشوهم برات الحاره. انت بامان سيف، ولا يهمك. كتر خيره الزعيم، تفضل علي رجال، وانا بحب الرجال، بس هدول ناويين يعملوا مشكله. انا ما بدي هالمشكله يصير الا بحارتي. ما بعرف ليش، ما بعرف ليش اشتقت لها، اشتقت لها لامي، لحارتي، حارتي ديبو، حارتي، حارتي.